أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ودبيات كيرو تزارو أبزن دحروت معالفتات كنا بتوراس كله زقبرو بقون علم زفتقر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبام نبابات قال أملاخ قداماي نباب قداماي مصحف نقس مراف عسرتو حدي فقدي 4 كسع فقدي 10 سلسته سلمون أرجع مسكدي اتنانسو نخالوت أمالختي كم زملخ قبرو سلازي سلمون كما بو داويت نقزابيهر أملاخو بملو لبو أيسعبون ددحرتا أملاخ سيدناويان زخونت أسارترن ددحري ميلكول اتزاز أيف أملاخ أمناويان كده سلازي سلمون أبقد نقزابيهر كفو قبري كما بو داويت غيرو بملو لبو نقزابيهر أيسعبون نخامش نتسقيوف أملاخ ما أبن نملوك نتسقيوف أملاخ دك آمونن زخون برختي مسجدي أبتاب منصر يرساليم زلو كربا سرحي نخلنتن قانوت أنستو كومو سرحلن نساتن كانا مالختن يعطنان يسوعان النبرا اغزابيهر دمان سلمون كابتي خلت ساعة استرأيو اغزابيهر أملاخ إسرائيل سلازع علوه تقطعو شحكوان خالوت أمالختي كيملخ عزيزو انت نبري نتغزابيهر زعزوزو أي حلون سلازخ أغزابيهر نسلمون ازي سلاز قبركا نتزعزز كوها خيدانين حقتاتين دما سلازي حلخايو نزا منغستي برقز كاباخا وسيدي نقلياخا كوهبو إيه الزقنا من انتي أبوخا داويت بزمنكا أي قبرونيه نتا منغستي كابئيد ودخا إيه زوسدا قناخي بخلا أي وسدانيه من انت بارياي داويتن من انت تازح حريخوا يروساليمن إلي نودخا حدا نقد كوهبو إيه ولو كالاي نباب كم مزمور داويت مزمور 206 كفقدي 3 كسع فقدي 4 كفقدي 35 كسع فقدي 4 تزازاتو زحلون قنعنا زقبرون بصانيوم وغزابيهر نهزبخا قتردوهم كلها ذكرني كتدحنوم كلها دما مسوم أدحنني وقادا مس حزاب موسو قبرو هزب غزابيهر نطاوتات أقلقلو إزخا مطفيهم كني نوداتهم نوالدهم كا نغانن تسووهم نصح دم أوداتهم أوالدهم أفسسو نطاوتات كنان سوولهم اتا هاجرون بدم رخصت كمزي لهم تكبارهم رخصو نغزابيهر دما كحدوو شعو غزابيهر نهزبو تقطعوهم نتوم ناتو خا فنفنهم أبي دهزاب أحلفو هبهم صلاتهم دما قزوهم صلاتهم جاكونوهم عرتحتي مجزاتهم دما تواردو እግዚአብሔር ንህዝቡ ብዙሕ ግዜ አናገፎም ንሳቶም ግና ኮነ ኢሎም ካው ዓለው ኣብ ሓጢያቶም ከዓ ጣሓሉ ንሳቶም ናብኡ ኣውየዩ ግና ሰምዖም ጸበባኦም ድማ ረአየ ምእንቶም ኢሉ ነታኣቲሎም ዝነበረ ኪዳን ዘከሮ ከም ብዝሒ ምሕረቱ እውን ረሕረሓሎም ሳልሳይ ንባብ ካብ ወንጌል ማርቆስ ምዕራፍ 7 ካብ ፍቕዲ 24 ክሳብ ፍቕዲ 30 ኢየሱስ ካብኡ ተላዒሉ ናብ ሃገር ጢሮስን ሲዶናን ከደ ናብ ቤት ምስኣተወ ሓደ እኳ ከይፈልጦ ኣይደለየን እንተኾነ ክሕባ ኣይከኣለን ሽዑ ከዓ ጓላ ርኩስ መንፈስ ዝሓደራ ሓንቲ ሰበይቲ ብዛዕባኡ ሰሚዓ መፀት ኣብ እግሩ ተደፊኣ እውን ሰገደትሉ እታ ሰበይቲ ኣብ ሰፎንቅያ ዝተወልደት ግሪኻዊት ነበረት ካብ ጓላ ጋኒን ከውፃኣላ ከዓ ለመነቶ ኢየሱስ ድማ እንጌራ ውሉድ ኣልዒልካ ነኸላባት መሃብ ጽቡቕ ኣይኮነን እሞ ሕዳጊ ቅድምነቶም ውሉድ ይጽገቡ በላ ንሳ ድማ እዎ ጎይታይ ኣኽላባት እውን እንተኾነ ካብታ ኣብ ትሕቲ ማዕድ ዝወደቐ ረፍራፍ ውሉድ ይበልዑ እዮም ኢላ መለሰትሉ ንሱ ድማ እዚ ቃል እዚ ብምባልኪ እቲ ጋኒን ካብ ጓልኪ ወፂኡ እሞ ኪዲ በላ ናብ ቤታ ምስ ተመለሰት ከዓ
اتقانين وصيو تاقوالا دما أبا عرات قبو كوينا رخبتا ازي قال اكزابيهر أملاخيو قال اكزابيهر أملاخ سمسكنا